الو. سكافولا بيخانق مع مين؟ انا قلت له ما تشربش من القله. طب انا جاي لسكافولا، سلام. اخويا حبيبي بهاء. مصطفى العلم حبيب والله. قلبي، كنت بهزر معاك يا شرفت قلبي. بيك ولا يهمك يا عم. حبيبي حبيبي يا قلبي. اخويا. يلا نذيع. زي يا عم ولا يهمك. اهم حاجه حبيبي. زعلان. لا يا عم ما برضه تزعلش. يابا. حبيبي يا اخويا. حبيبي يا درش. حبيبي يا ربنا بهاء. يستر عليك. اخواتي انا كنت بهزر معاكم. احمد. اهلا مسا عليك يا باشا. حبيبي يا باشا نذيع. العالمي واحد بس. العالمي واحد بس يا عم. ان شاء الله بالتوفيق وتزيع يا باشا. اخواتي يا حبايبي اخواتي. عمل كده. حلوان احسن ناس. حلوان احسن ناس. بقول لك الباب ده ده بتاعك يا حاج. يا حاج يا حاج انا شايفك واقف. دلوقتي صاحبه ياخده مش بتاع معرفوش. الباب ده بتاع فلوس. يا عم انت بتصعب في فريق دلوقتي. اسمع مني يا عم ما معلش تصدقش. صوتك معلش ما صوتك. تصدقش التهيؤات والكلام دوت انت عارف ايه اللي هيطلع دلوقتي. انت ساحر يا حاج. انت ساحر يا حاج. الباب ده بتاعك. انت ساحر. الباب ده بتاعك. الم الناس. اجيب الناس والمهم. الم الناس واقول لهم ان انت الوحيد. الرصيف يجي صاحبه ياخده دلوقتي انا ما اعرفوش. انا شايف واحد يا حاج بعينيا دول دخل من اهو كده اهو وما عداش من الناحيه الثانيه. انت يا باشا بتقول تهيؤات. يعني ده مش بتاعك. ده مش بتاعك. لا ما اعرفوش. مش طيارات يا حاج. انا عاقل وكامل عقلي. هيعدي ازاي وما يعديش ازاي يعني انت مش مقتنع. لا مش مقتنع طبعا. ايوه مش مقتنع. انت عارف عمل ازاي يا حاج؟ انت عارف عمل ازاي؟ عمل ازاي؟ تعالى يا حاج بص. يا باشا شايف الباب ده؟ وقف كده زي ما انا واقف كده بالظبط. وقعد يعمل كده جور استكبني ها ها جور استكبني ها ها. وبعد ما عمل كده عمل ازاي بقى؟ عمل ازاي؟ عمل كده